بغيتي تفرح مرتك ب un cadeau en diamant ولكن ما بغيتيش تقصح جيبك. اليوم جبت لك احسن سناس اللي ممكن تعطيهم لمرتك cadeau واللي ما غتفوتش فيهم 8000 درهم. الموديل الاول une chaîne sertie invisible. هذا النوع ديال le serti كيبين بان الحجر الصغير بحال حجره وحده، يعني la brillance ديالو كتكون طالعه بزاف. Bien sûr الا خديتي حجره وحده كاملة غادي يكون الثمن طالع بزاف، ولكن فاش كيكون le serti invisible نفس الشوفه ولكن الثمن قل بزاف. و bien sûr هذا le modèle هذا داخل في le budget ديال 8000 درهم. Le modèle الثاني اللي كنقترح عليك الا كانت مرتك عزيز عليها les baguettes، les diamants baguettes، هذا le modèle هذا هو احسن اختيار اللي تعطيه لمرتك في cadeau. Bien sûr le pendentif فيه les baguettes و les diamants ronds، la combinaison ديالهم كتجي واعرة بزاف. وهذا le modèle ممكن يجيها مع بزاف ديال الحوايج يتلبسوا معاها، واهم حاجة هو ان le budget ديالك ما غاديش تفوتو ديال 8000 درهم. ثالث موديل واللي حتى هو داير ولكن.